السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذه النشرة التحليلية وآخر التحديثات للنماذج العالمية. هناك الخير قادم بحول الله، فلا تنسوا متابعة الفيديو حتى الأخير لتتعرفوا عن المدن المعنية بالتساقطات المطرية إن شاء الله. خلال يوم الجمعة وصول جبهة ممطرة بحول الله بمناطق الشمال الغربي والمناطق الشمالية، وتنتقل تدريجيا إلى سهول تادلة وهضاب الفosفات ومناطق شرق البلاد، وأجواء ستبقى صافية بالرحامنة ومناطق سوس والمناطق الجنوبية. هذا المنخفض فقط يصل إلى هضاب الفosفات وينتقل تدريجيا إلى شرق البلاد، والأجواء ستبقى مستقرة بسوس والأقاليم الجنوبية والرحامنة ومراكش والحوز وأيضا مناطق آسفي. إن شاء الله خلال يوم الأحد أجواء مستقرة وصافية في معظم المناطق المغربية مع طقس بارد. وصول جبهة ممطرة ومنخفض محمل بأمطار وتساقطات ثلجية ورياح قوية إلى المغرب خلال مساء يوم الاثنين 4 يناير 2021 بحول الله، خلال الساعة 8 مساء بحول الله. هذا المنخفض يصل إلى مناطق سوس، والبداية ستكون له من سوس وينتقل تدريجيا إلى شرق البلاد خلال يوم الثلاثاء بحول الله. أمطار حاضرة أيضا بشمال الأقاليم الجنوبية وأيضا بمناطق شرق البلاد وغرب أيضا البلاد. أمطار مهمة إن شاء الله خلال يوم الثلاثاء بالجديدة وخريبكة وسطات وبنقرير واليوسفية ومراكش وأكادير وأيضا الفقيه بن صالح والرباط والعرائش وأيضا فاس وأيضا بسهول الغربية بحول الله. خلال يوم الثلاثاء زوالا هناك أمطار ستستمر في المناطق الداخلية والشرقية وأيضا بجبال الأطلس المتوسط والكبير مع تساقطات ثلجية بحول الله خلال مساء يوم الثلاثاء. هناك أمطار مهمة أيضا شمال قلميم بحول الله وتنتقل تدريجيا إلى الجنوب الشرقي إن شاء الله. أمطار مستمرة بالمناطق المغربية خلال صباح يوم الأربعاء من المناطق الشمالية إلى الجنوب حول الله، وتساقطات ثلجية فوق قمم جبال الأطلس الكبير والمتوسط وأيضا الهضاب العليا الشرقية إن شاء الله. فقط هذه تبقى توقعات وكل شيء بإذن الله. نتمنى الخير وأن تهم هذه الأمطار جل المناطق المغربية. تتراجع هذه السحب خلال يوم الخميس بحول الله، فقط تبقى أجواء ممطرة فقط في شمال قلميم وأكادير والصويرة ومراكش، وأجواء صافية بالمناطق الشمالية وأيضا مناطق الشرق. تتراجع هذه السحب خلال يوم الجمعة إن شاء الله، وخلال يوم السبت وصول جبهة ممطرة بالمناطق الداخلية والشمالية للبلاد والأقاليم أيضا الجنوبية محملة بتساقطات مطرية عاصفية وأيضا تساقطات ثلجية فوق قمم جبال الأطلس الكبير والمتوسط بإذن الله.